موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League من الصفر. الحلقة هذه ان شاء الله انها تكون 12، والله العظيم ناسي بالضبط كم الحلقة، لكن اليوم راح نلعب بالفينيك السوداء. فقبل ما ابدا مقطع، like، اشتراك، فعل زر التنبيهات اهم شيء، وخلونا نوصل 800 الف في اقرب وقت. اللي يشوف المقطع اشترك في القناة وفعل زر التنبيهات، اكون شاكر لك. اذا عجبكم مقطع عاد like بدون ما انا اقول لكم. اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندكم موقع Rocket League Exchange، رابطه في الوصف وشرح الشراء في الوصف. اللي ما يعرف كيف يشتري، شرح الشراء في الوصف جدا سهل، ما يبغى له شيء. ولا تنسى تستخدم موقع Rocket League Exchange كود VSL راح يخصم لك 3%، فوق ما ان الموقع ارخص من اللعبة، credit عندهم ارخص من اللعبة، يعني شيء رهيب جدا للامانة. موقع يعتبر من ارخص مواقع Rocket League، ادخلوا وشيكوا عليه بنفسكم. خلونا نفتح ال package معكم هذا، يا رب import. Okay، للاسف يعني بنخش comp. راح نلعب اليوم ان حاليا في Champion 2 Division 3، راح نلعب باللون الاسود فقط، لون اسود، سواء team الازرق او البرتقالي راح يجينا اللون الاسود لان مشغلين BakkesMod. فعشان ما حد يسالني كيف تلعب باللون الاسود، كيف تلعب باللون الابيض، BakkesMod اذا انت على ال PC يمديك تستخدمه سواء ال Epic Games ولا Steam، وانا حاليا العب على Epic Games. بسم الله، اول game. طبعا ما سخنا ولا شيء، فان شاء الله انه ما نجيب العيد، ان شاء الله يا رب. خوينا موجود. Okay nice. انا اهم شيء اني اخذ ال boost اللي هنا بعدين. اوه what، والله كذب. boost ال boost ال boost، حلو، ان شاء الله يمديه. Okay بيحاول يصدم. يو خربت عليه، تكفى خوي. يا ساتر ويا ساتر خوي، لا تجيب عيد كثير. ايش وضعك يا خوي؟ اشوه والله خير، طارت كرة بعيد. لا صدمني. لا يا خوي ما تجيب عيد زي كذا، ما تجيب عيد زي كذا يا اخي، حرام. ما عليه ما عليه، والله خوينا يبغى يجيب هدف على المرمى وجاء هدف الحين من غلطه بعد، بس مو بمشكلة، ان شاء الله ان شاء الله انه يعدل الوضع. Okay برا، ما عليه ما عليه، نحن نستطيع يا خوي، تكفى تكفى. What، كيف صدمني؟ والله العظيم ما ادري كيف صدمني هنا، شو كيف؟ يعني سياراتنا واقفة على الجدار، بس شلون انفجرت ما ادري. ناخذ boost ي هنا، يا عيني يا خوي اسطورة. لا كرة boost يا عيني. والله بغينا نجيب العيد. يا ساتر block، والله block كليم. Okay شطف، يجيب العيد هذا ان شاء الله. Nice what save. لا يا ساتر، لا يا شيخ، والله قهر، والله قهر، والله حرام. حرام، كانوا اثنين كلهم قدامي، ما اقدر اسوي شيء. GG. جاب العيد جاب العيد جاب العيد. والله العظيم حرام، اقيام قاعد تروح بالهبل. امشي روح، تكفى تكفى هدفك تكفى. طيب ليش القهر؟ طيب والله قهر، حرفيا قهر. وشلون؟ والله شلون؟ والله محاولتنا باءت بالفشل للاسف يعني. يلا روح يا خوي تكفى. حلوة close. ايوه يا ساتر، nice خوي، اعطته يا عيني، nice shot، والله nice shot. هذه يلعب ذكاء، nice، ما ترك الكورة راح ال boost، لا اعطاها لمسه بس. Close. الصمله. الصمله. والله خوينا لو انه موجود خلاص جول. حطنا كورة هنا. Nice shot. الله nice. هنا كانت جنب reset اتوقع الطقه، يعني لو كملت يمكن تصدف، يعني يمكن، بس نبغى نضمن. يا ساتر يا الطقه، يا ساتر يا الطقه، يو حرام. نقش. Okay close. Okay تفيك، بس ما تفيك ثاني. Nice يا خوي، والله اسطورة، والله العظيم. المفروض ما استعجل في هذه اللقطة. Game حامي والله، game حامي. امشي. يو يوسف، والله ما معي boost يا خوي، لازم ادور لي بوستات. Okay يا حلو حلو حلو، يعطيها المرمى على طول. الله يا ساتر، ما في boost ابدا. والله ما اخليك يا شيخ. قولك Nice shot يا عيني. الحمد لله يا رب، الحمد لله ما راح ال game عبث، الحمد لله. GG well played. بداية موفقة، خوينا مأفك. Nice shot والله nice. Yo what. Okay تكفى العب هنا. امشي انت وياه. خلص بوستك يا الطيب، تعال. What يا خوي، بس الحركة يا ام العيد. خوينا هنا هذا صدمني، كنت باخذ الكور من هنا، فجأة حبني خوينا كذا، جاب العيد خوينا. GG GG. Nice shot والله nice. المفروض اني اكون معه، بس في نفس الوقت ما ادري هل بتمشي الكور ولا لا. كل واحد قاعد يجيب العيد، حرفيا كل واحد قاعد يجيب العيد. تكفى shoot. لا يعني حرفيا ما فزنا الا في game واحد، حظ مخيس. حرفيا لعبنا يعني مو بسيء، بس قاعدين نشطف. انا توقعت خوينا هاجم معي، بس ما صار هاجم معي يعني. ايه القم، انا اسف بس القم. يوه يا ساتر الشوته والله اسطورية. امشي تكفى قولك. بعدت بعدت بعدت. Nice تكفى. يا حرام عليك. What save والله، what save. عطنا. امشي. ما توقعت انه يبلك والله، في هاللحظة ما توقعت يبلك زي كذا. الله عليه، Great pass. Nice والله block. روح روح من الجهة الثانية، روح روح لا تطير. انا ما ادري ايش كان يسوي خوينا. انا okay غلطت في هذه اللحظة، شوفوا كيف قاعد يطير والكورة اصلا ما في حد عنده، يعني يمدي يمشي فيها مشي. انا سبقت له بس لعلها هجت. والله مع خوينا يعني ما اتوقع الثالث يجي صراحة يعني. الله روح تكفى. ثانية ثانية. ايش الحظ؟ انا اشوف الكورة دخلت كاملة بس سبحان الله ما هي قاعدة تحلطم خلاص. تكفى خوي، تكفى على طول shoot. تكفى خش، تكفى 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 خش. ارفسني جوا المرمى. Okay nice shot والله، nice shot لك. Okay رجع. امشي انت. نظام تصديم الوضع يعني. ما في block، امشي. يا الله والله لحقت الكرة هنا خلاص. انا شفت اني ما اقدر على الكرة، قلت الخصم وين، الخصم وين، قاعد ادور نشف العارضة عشان ما اصدمه. ترى هدف. الله. Nice، no problem، GG، well played. هذه الخسارات الفادحة هذه اللي صارت، هذا ال game يدرس. شغلك close 1. Nice shot، الله nice، الله nice. يا ساتر ال assist. يوه والله العظيم انا اسف، انا اسف جدا جدا جدا، اضطريت اني اصدم، لا انا ما احب اصدم ترى، يعني لعب نظيف دائما. الحين forfeit من جد خلاص. وهنا ما ادري ليش طار في اللحظة، بس okay ضيع جاب. Nice shot، air drag ابو كلب، اسمع عليها امشي هدف assist. Okay الله great pass. بدون boost، اصدمه بس اصدمه. كفى. يا ساتر ان شاء الله هدف. يا الله امشي خلاص. Great pass، ما ادري مين great pass، بس great pass. والله صد كل الكور الا هذه، ما قدر عاد. شفتوا كيف؟ ما يخلي الكورة، مستحيل يخلي كورة. روح تكفى، امزع امزع تكفى امزع. وش ال shot، حرام عليك. Okay خله خله خله. يو حلو حلو حلو، اخذ boost عنهم. امشي. والله يا ساتر ال save، يا ساتر. ان شاء الله بصد هواء اجيب هدف ان شاء الله. يو حرام جولك. Oh my God. خلنا نصعب عليه بس. ايوه shoot يا خوي الحين. Shoot. يا ساتر. امشي. انا بحاول انشب لهذا. ان شاء الله فوق. يا ساتر خوينا موجود. حلو. ما تعطي الكورة زي كذا يا اخي، صد يمين يسار، والله حرام يروح ال game، قسم بالله ما قصر خوينا، بس الكورة الاخيرة قسم بالله قهرني، حرفيا قهرني، والله عطى الكورة لرايد ديمونز، عاد رايد ديمونز ما يفوت شيء، حرفيا ما يفوت شيء، نشبه في كل شيء. امشي. Okay نكب خويه ذا. كاتبني يصدمه. ان شاء الله هدف. لا جول عارضه. يا الله يا الحظ. Okay جبنا العيد. Shoot. والله كان ورا قبل شوي حرام. Nice. ايوه بس nice. Thanks ميراندوس thanks. والله assist حلو، بس جبنا العيد بالنطه. بس يا عيني. والله كويس كويس اني صدمت هذه اللحظة لدرجة ان الثاني خلاص ما يقدر يسوي شيء. 2-0 جميلة جدا، باذن الله نجيب هدف كويس مرة. لا امشي، ما اتعلم في المابات، تعال عبث، لازم اصد. امشي بعد انت، امشي بعد انت. هاي طالع معي ولا لا؟ بسرعة. يا ساتر لو دارك خلاص شت على طول. Okay جاب العيد. Nice خوي، nice يا خوي. ساتر. امشي. Nice shot. Forfeit بسرعة، forfeit بسرعة بسرعة بسرعة. لكم باذن الله نهاية تكون فيها forfeit. Use Steam. GG، ما قصرنا جميعا في هذا ال game، سواء انا ولا خوينا. يعطيكم العافية المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. اذا استمتعتوا like، اشتراك، فعل زر التنبيهات اهم شيء، اشتركوا في القناه، ترى اغلب اللي يشوفون المقاطع ما اشتركوا، فحبيت اذكركم مرة ثانيه. يعطيكم العافيه، ولا تنسوا كود VSL في ال item shop، كود VSL موقع Rocket League Exchange، يعني هنا نحط كود VSL، لا تنسون اذا طورتوا كود VSL. بس يعطيكم العافيه، نراكم على خير، في امان الله، سلام.